هنعمل رولات الشاورما. اول شي هنحط زيت الزيتون، تشيكن مقصقص كيوب، محطوط عليها لبن، بهارات الاورجانو، ملح وفلفل اسمر وزيت زيتون، و3 معالق كبار لبن. بنبلش نقلي. بنضيف البصل، بنضيف الجزر، بنضيف الفلفل الالوان، الثوم المفرومه، بنضيف الاورجانو واعشاب مشكله حسب. هنحط معلقه صغيره كمون، هنحط معلقه صغيره كزبره ناشفه. اخر شي هنحط الكزبره، هنحط صوص thousand ايلاند وممكن استبدالها بالمايونيز، ومعلقه ماسترد. هنحط من الخلطه شوي شرائح من الزيتون، خل الخيار، جبنه تشيدر، جبنه موزاريلا. حنلف الساندويش ثلاثه، الواحده بتاخد 3 أو 4 حسب كبر عجينه التورتيلا. اخر شي بنرش الموزاريلا، هندخلها على الفرن.